كيفكم؟ شو اخباركم؟ طبعا انا اليوم ما عملت اكسسوارات، فطلعوا اول ايد. طبعا هون عملت الحين، صورت ونزلت لكم اياه من قبل ساعتين او ساعة. طلعوا الاول، هي ايدي الاول، تمام، وهي ايدي الثانية. هون ان شاء الله يمكن كمان شوي احط تاتو هون. وهون عم عملت اكسسوار حمراء، وهون عملت خاتم كل الالوان، يعني اصلا ما فيش غير بس احمر واحمر وبرتقالي واصفر، تمام. عملت كثير الوان. وهون عملت خضرة، وهون عملت كل الالوان، تمام. وهون عملت اللون الاصفر والاحمر والبرتقالي، كملت زي هيك. يلا. هون الاحمر الاحمر، هون الاخضر. يلا دوري. تمام هيك. هون عملت اكسسوارتين من قبل اسبوع يمكن، فهاي لونها بنفسجية، طبعا انا ما بدي البسهم اليوم، تمام. وهاي كمان طبعا انا شوي رايحة على المدرسة، بس برضو انا لبست هدول. طبعا أنا يمكن اروح فيهم اليوم. انت رايحة؟ بس طبعا هذا طبعا خاتم اكيد يعني. تعال بيجي عليكي اجربه. انا هذا الي. لا ما لا لا، هذا سوارة. ايه سوارة هاي. تمام. ايوه. فرجيني الخرز تاعونك. ايوه. شوف معك خيط؟ واحد الي. انا طبعا خلصت الخيط كله، ويمكن من المخيم اليوم اشتري منه. طبعا هاي سوارة، هاي سوارة مش خاتم. تشوف. سوارة. انا بتجي علي سوارة. طيب انت اخذتها مني كم تبيع لي اياها؟ لا. تمام اشكرا. يلا. هاي سوارة، طبعا هاي كمان سوارة. يا شوي سوارة، هاي خاتم. لا هاي سوارة. هاي السوارة. هاي كمان سوارة، ها اهو. طيب هات اجرب هاي، جرب لي اياها بالله عليكي، انا قاعدة بصور. هاي سوارة. فرجتهمش الحنة تاعتك. هاي سوارة. طلي ماتشي يعني بتجي عليك ماتشي. صغيرة. طب هات شوي هيك، اعمل هيك ماتشي ماتشي. طب هات يلا. والله هي ما بتجي عليك، تمزح لي اياها. طيب خلاص، طب ما لابسة أربعة هيك، شرحني بتضايقني أخ. قلت لك بس تجي على قدي. تمام. حلو. هاي يمكن اخليها خاتم، بس هاي سوارة بس بتيجي. قصير شوي. طيب. لا هاي سوارة بتيجي اصلا. بالله. ها اذا مش مصدقة، ها هاي حلاهي ثالث مرة بلبسها. اي والله. والله ما مش بتضايقتني. متأكدة؟ والله. طيب هات شوف هاي الخاتم. يلا هذا خاتم. أكيد إنه ما بيجي يمكن، ومش هاي هاي اكسسوار صح؟ اشوف. هاي كانت الأخت الصغير. بس حطها إلي. خاتم يا كيف تيجي عليكي سوارة؟ منيحة. وهذا فيديو أنا كمان. هذا أكيد يعني خاتم. نسيت أقول لكم هاي، هاي كمان خاتم. أشوف أشوف. حلوة طبعا. في خاتم ولا طيب يا جماعة حكيت خلص خلينا نشلح مدى بس واحدة. ما بعرف. طبعا هاي كمان خاتم. انتو شلون خليني أفرجيهم. طبعا هاي كمان خاتم لونه أحمر طبعا. وهاي سويتها من عند بنات خالتي، تجي علي سوارة. شوف. لا أنا سويت هاي، طلي. هاي ها. تعالوا أفرجيكم كيف رح استنوا، ألبسها. ح وأ وال وأ. بس طبعا أنا ألبس لكم إياهم كلهم. هون راح أحط ح. شو؟ استني. والله ولا واحدة عجبتني منهم، بس شوي يعني. هاي الخضرة بس ما عاد أصلا أنا عملت هناك واحدة يا ما أنت خضرة. تعطيني بس شوي. طيب ما بدي خلص. طلع طلع. خلص خلص. فرجيهم. بدي أشلح يا جماعة. طلعوا. خلص. يلا بس. طبعا أنا كان بغلبني بالشلح بس. أحي رح يوقع رح يوقع رح يوقع يسخف فيه. أحي لا لا. يلا. مين بده يشتري؟ شنو تشتري؟ خيط، خيوط وخرز. عندي شكرا. أنا قاعد بشرح حسن كذا في يا جماعة أعمل مشرحهم. دماغي والله بتوقع، والله بتوقع والله. هدول الاكسسوارات اللي صار بعمل فيهم. امبارح عملت قطعت واحدة خضرة. لا هاي في عندي قديش؟ أنو أنو؟ طيب. أني ترى كل بس باللون نكي. كل قديش الوحدة؟ ربع. والله بلا كذب، والله اقسم بالله. لا بابا 10 بنبيعوها. طبعا ببيع كيف 20 أو 15 منيح؟ 10. 15. تشتري منك ب 10. ضحك والله. ضحك والله. هاي بدي اشوف، بدي اقيس واشوف. تمام. انا بحب كل شيء بالاشياء اللي جبت اياها، فهاي اول وحدة ما راح اخذها. هاي كمان مكتوب عليها حرف ال A وما راح اخذها. هاي.